السلام عليكم كوكو لي في لاباس عليكم هانيين كي دايرين في هذا الصباح ما خداماش قلت نغونج شويه لاغموار ديالي الحوايج ديالي لانني عندي تكرفيس ما كنعرف شنو كنلبس بعد مرات كنسى الحوايج وما عندي وكنمشي نشريو اخرين كنقول حيت ما عنديش ديما المونك كيلكو شوز قلت في هذا الصباح ان شاء الله غادي نرتب شويه الحوايج ديالي باش نعرف شنو عندي وشنو ما عنديش. مي لو بروبليم ما عنديش بلاصه. البلاكار كي ولا كيجيني صغير بزاف، انتو شفتو شي فوق شي ما كنعرفش كيفاش. فرانشمون ما كنعرفش كيفاش نلبس. نوريكم جهه الاخرى. فوالا هانتو عندي شي فوق شي، ها جهه الاخرى شي فوق شي. فوالا ك كيخصني دابا نلقى الحل وما عرفش اللي عندكم شي حل قولوه لي، عندكم شي فكره قولوها لي كيفاش ندير. حتى السيكل عندي شي في شي. ها انت صاك فيه شحال من صاك. باش ما كنشوفوش ملي كنبغي نجي نلبس بالزربه نكون خارجه شي حاجه ما كنعرفش شنو نلبس. ها صاك في صاك. ها الصاك الرابع. ما كنعرفش كيفاش، هذه هي المشكله. ها زيكا الاخرين، واحد اخر تاني محشي تما ما كنشوفهمش. ها هو نلقى شي حاجه. وي ها هو مازال واحد. ها هو. وانا عاد زعما راه مرتبه كان في هذاك. عندي واحد لاغموار اللي هي بتي موبل. ها هو عاد فيه سيكان زعما راه شايفاهم، وهادو ما كنشوفهمش. شنو كاين اخر تاع الحوايج؟ وي هذه لي كاسكيت، حيت انا فرانشمون سبورتيف ملوعه بلي كاسكيت. شنو باقي؟ مبقى والو. بون هادي بالسروال ديالها، مي ما عرفتوش فين هو، خصني نقلب عليه. ها هو فين محشي. ها هو لقيتو. هذا هو ديال هذا. هادو شفتو معايا البنات، هذا هو ديالها. مي ما كنشوفهمش، مي ما عنديش هذاك الشيء مرتب. شي فوق شي معلق. ها الاخرين. هذا البنطلون في كوير. لاباس في الفيولي، اللون هذا صراحه كيعجبني. هذا اللون انا بتوت فاصون كيعجبوني الالوانات كاملين، كيعجبوني الالوانات فلاشي. هذه شاريها عمري ما لبستها، حيت ما كنلقى لها
كتجي كلاس هادي، كديري هكا كتسديه هنا، كتجي بحال ان نو ان بابيو، كتجي كلاس زوينه. اليدين ديالها كيعجبوني، مي ما عمري ما لبستها. ها الاخرى في طايحه. en jaune, j'adore. واحدة أخرى في غوز بيبي. اليدين ديالها المايم ديالها كيهبلوني، غزالين كلاس، شي حاجة غزالة صراحة. هادو الكمام ديالها نعلقها هنا باش تشوفوها مزيان كيفاش كتجي في اللبسة. هي قصيصرة مي الكمام ديالها زوينة، كندير فوقها جيلي اون فورور اي كتمشي زوينة صراحة، كتجي كلاس في اللبسة. بون شنو نوريك، هادي غزالة في البيض، البيض كيمشي مع كلشي زوين. هذا وديما كنقول ما عنديش حوايج، ما عنديش حوايج. نشوف شنو معلق في هذا. ثلاثه الحوايج معلقين بلاصه واحده. كيفاش بغيتو نعرف شنو عندي شنو ما عنديش. شنو ثلاثه الحوايج، كاينه شوميز لتحت، كاينه بتي جيلي، كاينه انفست. فوالا هي جادور سات شوميز، كتجي جوغ فيست شوميز اون ميم طون، تلبسيها على شكل فيست، تلبسيها شكل قميجه، تخشي لها غير شويه في السروال القدام، كتلبسيها كتجي كلاس في اللبسه صراحه. كتعجبني بزاف. جادور سات شوميز، كنلبسها مع ان بونطالون، كندير غير هذا مي كنبغي نلبس على شكل شوميز كنخشي هذا في البونطالون وكنخلي اللور مطلوق، كتجي زوينه في اللبسه. زاغا هادي، وي ما قلت لكم هاد الفاست هادي زوينه بزاف وكلاس من قاس. هادي قاس. هذا الصراحه ما تعرفوش ما تفهموش كي داير هكا، كيجي في اللبسه عامي كيتلبس عاد كيبان الشكل ديالو سبورتيف. لا بنان هذا تا هو كنت ناسيه معلق. شنو مازال اخر؟ وي شميز نوار، ها هي طايحه. هاد لا شوميز فرانشمون البنات غزاله غزاله، كتجي في اللبسه. لبستها اون فوا يابخي دخل البرد، ما حيت ديمي سيزون ما نقدرش نلبسها في الصيف وما نقدرش نلبسها في البرد، مي كيولي الجو شويه دافي تقدروا تلبسوها. انا نوريكم الشكل ديالها، ندير لها علاقه باش تبان الشكل ديالها. هذه هي قصيره من الكمايم ديالها في شكل منفوخين من الجناب، كتجي شي حاجه روعه صراحه. هادي تا هي زاغا، هادي لا شوميز روج
هذه كلاس aussi. هذا جيلي. ها لبسه اخرى. Une petite veste et la chemise Zara. هاي 3 اللبسات في علاقة واحدة. على هادشي كنسى. un menton fur noir et سيرفيتمون كتمشي en fait هادي سيرفيتمون كتمشي كلاس وكتمشي سبورت. يعني بغيتي تلبسيها مع باسكيت، بغيتي تلبسيها مع طالون. هاهي هي غزاله. بون شنو بقى هنا؟ انا لقيت كاسكيت اخر، كاسكيت نوار. بون هنا لا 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 هادي هذا سخانين كيمشي مع هادو شريتهم من بريمارك. هذا مع هذا. هاد اللبسه كيقولوا لا سوبر نانا. الفوقاني ديالها تجي هاد فريمون غزاله غزاله روعه في الفيغ. هذا الفوقاني ديالها شي حاجه كلاس. وكندير لها هاد الساك، ها واحد فيه جميع الالوان كتمشي معاه كامله. وعندي الباسكيت ديالو راه مخشيه اليد، شاريه بيما في هاد اللون حتى هي، ماشي في اللون نيت مي دابا نوريها لكم. لقيت كيفاش ندير نجبدها نوريها لكم. هذه كتمشي كلاس. دابا ما عنديش الوقت حيت دابا عندنا 11:30. انا 1:30 خاصني نخرج من الدار. كي عندي غادي نرتب غير هادو دابا، و لو غيس غيبقى حتى نهار اخر. عادي روينه كيفاش غندير يا ربي تعاوني. تماره حتى ما شومبر فرانشمون ما فيها ما تشاف شي فوق شي. عاد خاصني نقاد الحوايج. هذا هو حالة اللي خدام ما عندوش الوقت باش يرتب حوايجو. دي فوا كتكون عندنا السبت والحد، حتى السبت بعد مره ما كنخرجوش، كنمشيو نتقداو كنمشيو هذا. وحنا عندنا كوفر فو خصنا 18 تلقانا في الدار. من مورستا ما تكونيش خارجه حيت عندنا لاتيستاسيون ديال الخدمه دون لا سيمين. مي الويكاند ما عندناش. السبت ما كتكونش ما يخدموها لك. انا رتبت حويجاتي، ما عرفتش كيفاش غادي يجيوكم. جبتهم على ذوقي حيت ما عنديش البلاصه. انا نوريكم حيت بديت حتى البلاكار مع الناموسيه داكشي بدلت كلشي باش شويه نفسيتي ترتاح. نوريكم كيفاش رتبت. بون ها درت هذا اللون مع هذا اللون. غادي كيتوالموا الالوان هنا ديال الصوف الفوق مع لي فيست. درت لتحت لي بونطالون، درت البيجامات سخان لتحت. ها الترتيب كي داير. هذه الزربه حيت ما عنديش الوقت. كنتمنى تعجبكم الترتيب ديالي. اي فوالا.